انا زيد يلعب ب10. والله تلعبوا بالله. عيطنا لسي رشيد. حمزة. الطاوسي. والله حنا. تلعب تا واش انا تنكذب عليك؟ انا تنحلف لك بالله اخويا كريم. عيط سي رشيد الطاوسي حتى حنا، يلا. سي رشيد، حمزة قال لي واحد القنبوله دابا انا ما عقلتش عليها، ماتش بطوله contre الحسنيه، dernier match la journée ديال ال championnat، حبستي صخرة ولعبتي انا زنيتي milieu terrain، واش c'est vrai هاد l'information؟ احسن واحد اللي تيلعب برجليه عندنا في البطولة هو انس، وراك عقلتي في المغرب الفاسي كان تيلعب لداخل كاع ب les matchs d'entraînement وديك الشيء. راه لعبوا الطاوسي واحد النهار، لبسوا 10. وتيماركي. لعبوا 10 الطاوسي، نسيتي في زعما أكادير واحد النهار تلعبوا 10. تنقولوا la vérité. والله تلعبوا الطاوسي. امتى؟ Match championnat، match الاخر. انا ما عقلتش على هاد. رشيد راه كاين، راه انا ما حاضر. عقلتش على هاد اللعيبة هاد. انا ما ما عقلتش. عمرك تعقل عليها، انا اللي عيط على عاقل رشيد. عليها. عيط على رشيد. انا زيد يلعب ب10. والله تلعبوا بالله. عيطنا لسي رشيد حمزة. الطاوسي والله حتى حنا. تلعب تا واش انا تنكذب عليك؟ انا تنحلف لك بالله اخويا كريم. عيط سي رشيد الطاوسي حتى حنا، يلا. Match officiel. ماتش البطولة. Championnat صاحبي. حبس الصخره. راه قوا عليك الضغوطات، ها الاربيترات بغيتي تلعب معاهم. لا. ها فاخر درتي دابا معاه. ودابا واش انت سير بشويه، غادي يطلع لعندنا المدير. الله اعلم. اسمعني. وانا تنقول لكم اناس لعبوا رشيد وانتم كتقولوا لي. نعم. شوف. Contre الحسنية. ما بقيتش عاقل مع الماس، والله تلعبوا. سمعتي يا حمزه؟ كان انس. عطيك الصحة، خليه يمشي يعاود كاين يعيط. الجمهور ديال الماس اصاحبي، راه معنا الجمهور ديال الماس. حمزة غادي يعاود يعيط شي واحد. على حنا قلنا شي ولا حاجة عيب. قلنا انس راه لبسوا. ايه، سير معنا بشويه، الله يعطيك السر، ما لبسوا بغينا لا السي الخليفي يطلع لا عاود يعطينا بالصح تما شي حاجه. ولا ما تلقاش في الانترنت اخويا. ما لقيتهاش. لا، ما تلقاش هادشي في الانترنت. شي match amical واقيلا. لا. Officiel. ال championnat. Officiel. اما عيط لزنيتي كاع. انس. عيط لانس. رشيد الطوسي مازال ما جاوبناش، كيصوني. التوصيله تيدير ال footing واقيلا. حتى حنا نعيطوا بلا rendez-vous ولا كنجيو كنهزوك التليفون نبداو نعيطوا على عباد الله. وحنا غير تنجربوا. طعنا. غير بلا. تنجربوا. ما خربقاتك هذه. تخربقت والله. انا مازال عقل، انا مازال عقل. الوقت تسول على راسك، عرفتي شنو، من هنا حتى الغدا. انا مازال عقل في les matchs amicaux، انا مازال عقل في les matchs amicaux ديال سميتو، بعد النوبات لعبوا في les matchs اللي كنتوا تتلعبوا بيناتكم في la fin de l'entraînement وديك الشيء. انس كواري انس. لا، كوايري. انس. كوايري. اسمع، انس في ال mini-foot ديال البطحه راه كان كيقلب لينا فرقه بوحدو. الا كنتو طحتوا مع شي فيديو. عيط لانس زنيتي، انس لا كنت تسمع التليفون. التليفون طافي ديال انس. انس قطع التليفون والله، عيط زريده، عيط زريده. زيد ربح، لعب تسعود، كمل تسعود الدراري. الله يهديك حكاية. ايوا. خط الماتش كمل تسعود انس زريده، وبقى الزرهوني في ال couloir. ما كانت هذيك la permutation بيناتهم وصافي. صاحبي. بقى الزرهوني ailier gauche، بقى بوزوق ailier droit، وزريده بقى لاعب تسعود. Faux numéro 9. شوف هذا غيولي غيبقى faux faux. شوف faux. برشيد. حتى غيفوسي كلشي هذاك الزريده. شوف برشيد، effectivement اربعة les matchs، ياك اربعة دابا؟ اربعه. اربعة les défaites. اربعة ديال les défaites. غادي تجي القضية صعيبة بزاف ملي تتبدا هكا. وجده داخله حتى هي على. فهمتيني، تتولي القضية شوية صعيبه، واني انا بان لي بلا ال première mi-temps البارح كانوا كون ما وقفهمش غاية كانوا يمكن لهم عرفت شكون اللي صيفط لي SMS؟ شكون؟ حمزة شكون؟ حجي. قال. قال قال لي ما عارفين والو مساكن، قال لي عليكم انتوما. لا، احنا دابا قلنا. واحد وشاهد. اخا حمزه. حنا عيط لحمزه، عيط لحمزه، عيط لحمزه، عيط لحمزه، عيط هو ياك هو كان معنا. بعدا نقول لك واحد الحاجه، بعدا كنتي حجي. لاعبك الماتش؟ ما بقيتش عارف. ماني. لا، ما كنتش لاعب. لا، بعدا ما كنتش حجي. لاعب. بعدا خصك تفهم واحد الحاجه. ياك حمزة خويا. واحد المغني incroyable. لا، قال لك زعما ما قالش بحالك انتوما راه ما عارفين. لا لا، مساكن نيت. لا، قال لك ما عارفين والو زعما، راه فهمتيني مخدم. مساكن. Positif. ما عارفين والو، مساكن، علاش مساكن على الزاد. عطانا tacle. خديتوها باستهزاء، فهمتي؟ لا لا، ماشي لا لا والله لا، بالعكس. انا بعدا بقيت في الوسط، كنت كان تيلعب les matchs amicaux. انت ماشي شي مسكين. انا بقيت عيط لحمزة يغني لنا شي اغنيه، راه واحد عنده واحد الحلقة غزال. اكبر موازني كاين في البطولة الوطنية هو حمزه، ما كاينش، كيضرب جميع الالات. هو سميتو. ولكن علاش مساكن؟ علاش؟ حموني. حموني. حموني، كنا الحمد لله تمايا بحال. Oui. رشيد لعب انس milieu terrain، match officiel championnat. لعبوا 10. حمزة انا مسكين، انا عام اخويا، الله يحفظك تعاون مع هذا المسكين. شكون اللي معنا؟ لا، ما معنا حتى واحد، صيفط لي message باش يصيفطوا لحمزه، قلتها ليه. حسابني معنا شي ما واحد. معنا حتى واحد، انا عام اخويا. شكون هذا؟ شكون اللي معاك في التليفون انت؟ شكون؟ رشيد طوسي، واخا. سي رشيد طوسي، غير دغيا دغيا رشيد طوسي، الله يحفظك، سؤال اخويا، الله يحفظك، سؤال رشيد دغيا، واسمح لنا اخويا برزتناك. اخ معنا سي رشيد طوسي، صباح الخير. صباح الخير. اسمح لي يا اخويا برزتناك هذا الصباح. لا معليش، كان الافتتاح اليوم مع السي ادريس الضاوي في الجامعة ديال بنو طفيل ديال الطلبة الرياضيين، وهذا ودار الافتتاح انا وجينا والسي عبد الرحمن الحواصلي والسي حسينه والسي عبد السلام الرافي. Super، ça fait plaisir بعدا، حتى هذه بعدا c'est une information. الحمد لله. Ça fait plaisir، ça fait plaisir. Ça va رشيد؟ انا هو تيسلم عليكم وتيشكركم. سلم عليه خير ورباح. Ça va خويا، كلشي مزيان با رشيد؟ بخير اخويا. الحمد لله، الله يبارك فيك اودي رشيد، اللي يخطيك اخويا. خويا رشيد، واحد l'information عطانا حمزة دابا وما عقلش عليها honnêtement، match بطوله. سلم عليك الخير، توحشناك السي رشيد. Ça va حمزه؟ كي داير؟ Ça va، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. الوالده؟ اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد السي رشيد، توحشناك بزاف. توحشناك بزاف والله الا. والله الا de même السي رشيد، وانت راك كل ما كنسمعك تنفرح والله الا تنفرح. الله يخليك لينا. فوق ما تسمعوكم بجوج رشيد تنتفكروا ديك اللقطه. انا بحال بزاف غالطين بزاف. Bien sûr، bien sûr، ما عارفين شنو. ياك حمزة ولدي؟ بحال الاب ديالي انت السي رشيد، ما عمرني ننسى الخير ديالك، الله يجازيك بخير. سي رشيد، حمزة قال لي واحد القنبوله دابا، انا ما عقلتش عليها، ماتش بطوله contre الحسنيه، dernier match la journée ديال ال championnat، حبستي صخرة ولعبتي انا زنيتي milieu terrain، واش c'est vrai هاد l'information؟ لا، كاين جوج ديال الحوايج، ماشي غير وحده. واحد حضر فيهم بجوج. الاولى ديك الساعة كان ديك الساعة ايت بولمان هو ال gardien de but، ودخلت زنيتي en tant qu'avant-centre contre les FAR. الله يعطيك الصحة. Contre les FAR. اه oui. علي حمزه. شكرا شكرا سي رشيد، شكرا. وثانيا هذيك في اكادير دخلت الصخرة كان remplaçant، في الاخر دخلت avant-centre في الدقة الاخرى ب la détente طويل هزت عليها، كان غير ماركي البيت. Oui. شكرا شكرا سي رشيد، شكرا شكرا. Donc deux fois انس كيلعب في le champ، ما كيبقاش gardien de but contre. La deuxième fois ما سمعتيش مزيان، راه صخرة اللي لعب. صخرة اللي لعب. صخرة دخلوا attaquant تا هو. تا هو دخلتو deux، راه جوج حوايج، ودائما في les jeux ديالنا نقول لك حمزه كندخل زنيتي مرات يلعب معاهم داخل. هذه قلتها لهم رشيد، هذه انا قلتها لهم. Merci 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 سي رشيد، الله يجازيك. وشكون كيقول لك راسك سي طوزي؟ Le premier اللي لعب زنيتي à 18 ans. اه oui. Oui. اه oui. C'est vrai. ملي تهرس ايت بولمان. C'est vrai. وزعما لعبتي قبل السي رشيد، فاش كنت انا في المسيره، كنتي لعبتي ضدنا السي رشيد ليه في العيون. شكون هذا؟ انس. انس. ولكن الزوينة راه هو حمزه، خصكم تعرفوا هذه اللي زوينه، وحمزة راه شاف الكتاب ديالها. حمزة ذاك العام toutes compétitions confondues، il a marqué 33 buts. الحمد لله. الحمد لله، oui، un grand attaquant حمزة، bien sûr. معك السي رشيد، معك السي رشيد. لا عقلتي السي رشيد اش قلتي لي؟ هذا العام غادي نديرو défi انا وياك السي رشيد، عقلتي؟ قلتها لك، قلتها لك. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ما عمرو تخلى علينا السي رشيد، كان كيتعامل معنا بحال الاب ديالنا. الله يجازيك بخير على ذاك le sacrifice اللي درتي معنا السي رشيد، الله يجازيك. Grâce à vous، grâce à vous، الفضل ديالكم انتم كلكم ولاد الناس، والله يحفظكم كلهم، مراني ولا كل ولا زنيتي ولا طيبي، كل شيء كل شيء، سمير رومي، كل شيء، tout le monde. Génération كانت زوينة رشيد، génération كانت واعرة vraiment، كانت génération زوينة رشيد. لا، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. الحمد لله، الله يحفظكم، الله يحفظكم. انا bon رشيد c'est un ami avant tout. Bon، ça fait plaisir اللي شارك معنا اليوم هكا ويعاود يفكرنا في شي حويجات. كاين عز الدين، كاين عز الدين. انا معاك. واسي عز الدين، وانا عجبت واحد الفيديو ديال كنغنيو ناس الغيوان في المطار ديال نيجيريا. اييه، الصينيه. الصينيه، عقلتي عليها؟ Bien sûr. ندوز لكم عز الدين يدخل en vidéo، حمزة راه عاقل عليها، علاش؟ Bien sûr. لعبنا ذاك الماتش ديال نيجيريا وتكاليفينا، تكاليفينا je pense demi-finale، ياك ديك الساعه؟ تكاليفينا la demi-finale، oui. La demi-finale، وشنو قالوا لنا؟ الا بقيتوا حتى الصباح باش خصكم تخرجوا راه يقدروا يقطعوا لكم الطريق ويقتلوكم، سيروا ما حتى ما تخرجوا. كنا كنا في المطار ورمضان وما عندنا لا ماكله لا والو، تنفرقوا كل اللي عنده شي حاجه، ال thon، ال fromage، هذا بيناتنا كنفرقوا داك الشيء وناشطين وفرحانين وناعسين فوق الدس في المطار، الحمد لله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. Sympa. الحمد لله. ما كاين لا طائره خاصة لا والو السي رشيد. زينا تادور عز الدين. ها ال groupe كان très très homogène، وعز الدين زاد la touche ديالو تبارك الله ذاك l'ambiance اللي كان تيكري الناس، très important. ايوا très gentil با رشيد. ميرسي beaucoup سي رشيد الله يخطيك. والقلب الكبير والدار الكبير عز الدين، لا هو ولا مدام ديالو. Merci beaucoup، وسلم على الاخوان اللي معاك والناس اللي دايرين هاد المبادرة هذه وديك الشيء، سلم عليهم كلهم. نهار تشرفونا ان شاء الله، وراه غنديروا un match de gala ان شاء الله le 9، انت حمزة بورزدوق انت معلوم. الله يجازيك بخير السي رشيد. وجيب معاك صحابك اللي بغيتي، نديروا un match de gala هنا في l'université بلوطوفي. شوف راه ضيقوا علينا هذا الشيء، راه درنا واحد الماتش مع les arbitres بعدا. غير calendrier تكيسوا علينا، فهمتينا؟ نشوفوا ال calendrier ديالنا. انا علمت بكري. مرحبا سي رشيد. Merci beaucoup رشيد طاوسي، شكرا اخويا. ميرسي. الله vous souhaite une très belle journée ان شاء الله. شكرا بزاف رشيد طاوسي. Donc انا زنيتي لعب. كادير عبد الصمد صفيخه تحرى على بورزوق. الله. لا، كيعطينا معلومة غلطه، واخا كيكون كيصفقوا عليه ماشي هو. وحمزة حجي مساكن شنو حتى هو غلط. لا. صخرة لعب. ما تخافش. ماشي حبس وانس لعب. ودابا تاع حمزة مساكن. تا هو ما عرف والو مسكين. تا هو مسكين. تا هو مسكين، تا هو مسكين. لا، هو قال عليكم زعما comme quoi على انك انتم قال عندنا مساكن. ما تيقتوش l'information. لا، قال لنا مساكن. ما تا هو طلع مسكين. لا لا لا. تا هو مسكين، عطينا معلومة غالطه. كاين شي اغنيه. مساكن ما عارفين والو، زعما ما تقتوش في l'information. شي اغنية ديال مسكين. زنيتي بروجول، انس زنيتي صراحة زعيمي بزاف، كيزعم وكيخرج من الكارو، كيخرج من الكارو بزاف. اللي تفرجوا في la Coupe d'Arabe ضد الجزائر، ذاك البيت اللي تماركا من ستين. المهم انس كيخرج بزاف، معروف عليه بعد هاد القضيه، كيخرج بزاف وكيعرف يلعب برجلو.